السلام عليكم ورحمة الله. أخطر ما توقعت به ليلى عبد اللطيف في آخر ظهور لها. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. أهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة من أخطر وأجرأ ما قالته ليلى عبد اللطيف عن المرحلة المقبلة، وما الذي تخبئه الأيام والأسابيع المقبلة من أحداث صادمة قد تغير خريطة المنطقة وتغير خريطة العالم بالكامل. في بداية هذه التوقعات تقول ليلى عبد اللطيف بأن المرحلة المقبلة لن تكون عادية على الإطلاق، بل ستكون مرحلة مليئة بالتوترات والحرائق السياسية والعسكرية، والتي قالت عنها قد تضرب أكثر من دولة في المنطقة قبل احتفالات شم النسيم، حيث تقول ليلى عبد اللطيف: لقد رأيت أو رأينا توقعاتي السابقة كيف حدثت، وكيف تحدثت عن دولة قد تشتعل فيها الأحداث وتصبح في قلب المواجهة، ولكن ما أراه الآن أخطر بكثير، لأن ما يحدث لن يتوقف عند دولة واحدة، بل أنني أرى بعد اشتعال الأحداث في منطقة الكيان أن الأنظار سوف تتجه سريعا نحو دولة أخرى في المنطقة، ستكون دولة عربية في قلب العاصفة السياسية والعسكرية خلال المرحلة المقبلة، والتي قالت عنها ليلى عبد اللطيف بأن هذه الدولة الثانية والتي أراها في دائرة الخطر قبل عيد شم النسيم أو أعياد النسيم ليست بعيدة عن منطقة الخليج، بل هي دولة معروفة بأنها مركز اقتصادي وسياحي كبير في المنطقة. قالت: أرى أن الأبراج الشاهقة فيها تلامس الأرض، أرى المدينة لا تنام، تتحول إلى مدينة أشباح. قالت: أرى دخان يتصاعد من أغلب المنشآت الحساسة، سنسمع عن حادث كبير يشغل العالم، قد يكون مرتبطا بمرافق اقتصادية وأماكن حيوية في هذه المنطقة. تقول ليلى عبد اللطيف بأن هذه الدولة الخليجية التي اشتهرت بناطحات السحابة والأسواق العالمية والموانئ الضخمة ستكون في قلب الحدث، ستكون في قلب النار والأخبار والأحداث الموجعة خلال المرحلة المقبلة. تقول أيضا: أرى أن هذه الدولة تعيش حالة من الفوضى والاضطراب الكبير، مع اندلاع احتجاجات واسعة في الشوارع ومشاهد الغضب الشعبي والاشتباكات التي قد تتصدر عناوين الأخبار في العالم وتتابع في توقعاتها. تقول ليلى عبد اللطيف: أرى هذه الدولة وكأنها تحترق حرفيا، ليس فقط بالنيران بل بالأزمات السياسية والاقتصادية التي ستلاحق بشكل سريع ومفاجئ، مما قد يضرب عصب الحياة فيها بشكل كامل، مما قد يجعلها تدخل واحدة من أصعب وأخطر المراحل في تاريخها الحديث. ترى ليلى عبد اللطيف أن المنطقة بأكملها قد تشهد تصعيدا عسكريا خطيرا خلال الفترة القادمة، وأن بعض الدول ستجد نفسها بشكل غير متوقع داخل دائرة الصراع، كما تشير في توقعاتها على أن البحر لن يكون بعيدا عن هذه الأحداث، حيث توقعت ليلى عبد اللطيف وقالت بأننا قد نشهد توترات خطيرة في بعض الممرات البحرية المهمة، قد تتعرض سفن أو منشآت حساسة إلى تهديدات مفاجئة. تقول ليلى عبد اللطيف أن العالم قد يستيقظ على أخبار صادمة خلال المرحلة المقبلة، بعضها يتعلق بانفجارات وحرائق كبيرة في أكثر من مكان، والبعض الآخر سيكون نتيجة صراعات خفية تتحرك في الظل. وتضيف أيضا بأنني أرى حالة من القلق الكبير يسود بعض العواصم العربية، اجتماعات طارئة وتحركات سياسية مكثفة في محاولة لاحتواء الأزمة قبل أن تتوسع، وذلك بشكل أكبر. ترى ليلى عبد اللطيف أن بعض القيادات السياسية في المنطقة قد تواجه ضغوطا غير مسبوقة خلال المرحلة المقبلة، وقد تشهد تغيرات مفاجئة في المشهد السياسي وفي أكثر من دولة عربية. كما تقول ليلى عبد اللطيف أن المرحلة القادمة قد تحمل معها مفاجآت لم يكن أحد يتوقعها، وقد نشهد تحولا كبيرا في التحالفات السياسية والعسكرية في المنطقة، وأن ما سيحدث قبل عيد الفطر القادم، قبل عيد شم النسيم القادم، وقبل عيد الأضحى المبارك،
قد يكون مجرد بداية لسلسلة من الأحداث التي ستغير الكثير من المعادلات في المنطقة وفي العالم أيضا. ومن أبرز توقعات ليلى عبد اللطيف الجديدة تقول: أرى خلال الفترة القادمة قيام العدو الإسرائيلي باستهداف بعض المواقع العسكرية في لبنان وبعض المراكز الحكومية المهمة. قد نشهد حدوث المزيد من التصعيد ما بين الكيان وحزب الله. ستشهد لبنان قبل الوصول إلى أي تسوية أو اتفاق مع الكيان المزيد من عمليات وجولات العنف بين العدو الإسرائيلي والمقاومة، وعلى رأسها حزب الله، ولكن سيكون بذلك بشكل محدود دون أن تتوسع هذه المواجهة إلى حرب شاملة. وقرار عاجل يقوم به الرئيس الأمريكي دونالد ترامب على شاشة الإعلام، وهو يعلن الحداد أو الطوارئ في أمريكا لأحداث كبيرة. تقول ليلى عبد اللطيف أن الذكاء الاصطناعي سيستعمل في عمليات التضليل والحروب النفسية والعسكرية، ويؤدي إلى صعوبة التمييز ما بين الحقيقة والإشاعة. قرارات خاطئة، وذلك في خطر. بسبب هذا التضليل الاقتصادي العالمي في خطر، وخاصة في أوروبا وأمريكا، والديون التي سوف تتراكم أيضا على هذه الدول، مما سيشعل شوارع أمريكا وأوروبا بهذا الحدث للمواجهة العسكرية والمعركة. قالت عنها ليلى عبد اللطيف: أراها تتجدد بين إيران وأمريكا، وخاصة بعد الهدنة التي تمت بينهما، وستتجدد بحرا وجوا خلال الفترة القادمة، وأن الرئيس الأمريكي ترامب سوف يتخذ المزيد من العقوبات ضد إيران. كما نرى غارات من الكيان مكثفة تطال بعض الأراضي والمواقع الإيرانية، وكل هذه الأحداث من أجل الضغط على إيران لبدء عملية التفاوض لإنهاء الملف النووي ووقف العمليات العسكرية. قالت: هنا أرى تدخل سعودي بقيادة ورعاية الأمير محمد بن سلمان، وأيضا بين إيران وأمريكا، وذلك من أجل الوصول إلى حل جذري ومنع التصعيد من إيران على المنطقة. سيكون النجاح حليف المفاوضات التي قالت عنها ليلى عبد اللطيف: أراها مجدية وأراها تحدث لا محالة، ولكن للأسف سوف تشهد إيران المزيد من عمليات الاغتيال التي تطال علماء وقيادات إيرانية بارزة خلال الفترة القادمة. قالت أيضا ليلى عبد اللطيف: أرى الحزن والحداد يلف إيران للأسف من جديد، كما ستشهد العاصمة الإيرانية طهران مظاهرات مليونية احتفالا بإغلاق ملف الصراع النووي والعسكري في إيران والاتفاق على مرحلة السلام في الأشهر القادمة. قالت عنها ليلى عبد اللطيف: وسيكون هناك انتهاء لهذا الملف تماما. في النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.